اول سحور في هذا رمضان. اللهم اني نويت صيام شهر رمضان كاملا لوجهك الكريم ايمانا واحتسابا، اللهم تقبله مني واغفر لي ذنوبي وبارك لي فيه وزدني علما، اللهم امين. بسم الله. الفخوضه ديال الدجاجة وما طابو. درت واحد العواسر ديال l'avocat والبنان. بسم الله. لاصقه. نعمر واحد الدكة حتى هي مشهيها النهار كامل في الخدمة وانا كنتسنى فوقاش نجي للدار نعمر هاد البراد هذا. وهو السحور ديالي واجد. بريد ديال اتاي، نص لتر ديال الماء، l'avocat والبنان، فخيطات ديال الدجاج، تميره. النهار كامل وانا خدام، ما كناش معولين على رمضان غادي يبدا غدا، ولكن الحمد لله جا فوقيتو. سحور على قد الحال، هادشي اللي قسم الله اليوم. وفي نفس الوقت خصني نكمل الخدمة في programme ات ديال الماكلة وديال l'entraînement ديال الناس، وهادو des programmes اللي وليت كنصاوبهم على حساب رمضان. النصائح ديال رمضان، فوقاش تريني، امتى تريني، شنو تاكل، فوقاش تاكل. programme وصلت فيه 15 pages، يلا باش كملتو وخصني نبدا واحد اخر. بسم الله. دقيقة. ودابا نضربوها بتدويشه. الحاجة الوحيدة الايجابية في انك تدوز رمضان في الغربة بعيد على داركم هي من كيعلنوا باللي راه غدا رمضان، كتجي وكتدخل كدوش على راحتك. فين هي ديك الايام ديال ها هو داخل يدوش، ها شكون غيدخل يدوش، ها هو داخل يدوش، وبنادم غادي للحمام، كلشي تابعك وجاري معاك. الله ينعل بوها ايام. رمضان كريم الاخوان، عفاط عزي.